السلام عليكم. غادي نتكلموا في هذا الفيديو هذا على التكنولوجي ديال الماسيف ميمو. قبل ما نبداو في الموضوع ديالنا يعني تنصح الناس اللي بغاو يتعمقوا في هذا البحث هذا ويبحثوا فيه اكثر على انهم يقراو لي ريشيرش اللي دارهم هذا السيد اللي هو توماس مارزيتا على لي ماسيف ميمو، وهو اللي ديجا خدام في نوكيا بيل لابس. جيت نعطيكم غير فكره على نوكيا بيل لابس شكون هما. تلقى بهذا واحد لابوراتوار ديال الديفلوبمون ديال نوكيا اللي لحد الان بالنسبه للنوبل برايز، يعني الجوائز نوبل اللي خدا 8 ديال الجوائز ديال نوبل برايز في الكارير ديالو. اخر جائزه كانت عنده في العام الاول 2018، ارثور اشكان، اللي هو فور دي اوبتيكال تويزرز اند دير ابليكيشن تو بيولوجيكال سيستمز. يعني التويزرز هما لي بانسيت، يعني هما الملاقط البصريه وتطبيقاتها في الانظمه البيولوجيه. بالنسبه لتوماس مارزيتا، توماس مارزيتا واحد ستان امريكان اللي هو متخصص في الماسيف ميمو، وهو اللي نقدروا نقولوا بانه هو اللي في 2010 الكتاب ديالو بالنسبه قال بانه راه شي حاجه اللي سميتها ماسيف ميمو اللي بوسيبل، هو اللي برهن عليها، هو اللي بحث عليها، هو اللي دار. وحتى متى تقلب هنا في الباج ديالو اللي حاطينها له في بيل لابس، يعني البيوغرافي ديالو، تلقى واحد لي سونتين ديال الكتوبه، ديال لي بيبرز، الاوراق البحثيه، ديال الجوائز، ديال يعني شي حاجه اللي نورمالمون اللي الواحد اللي بغى يتخصص في هذا الدومين هذا ديال الماسيف ميمو ويزيد يقرا فيه، لانه ضروري يرجع لهذا السيد لحقاش هو الريفيرونس اللي كاين. بالنسبه للكتاب ديالو الاخر اللي هو فوندامنتالز اوف ماسيف ميمو ديال 2016، ليديسيون ديال 2016، هو كان في البوبليشر يعني كامبريدج، يعني الجامعه ديال الجامعه ديال كامبريدج هي اللي دارت ليديسيون ديال هذا الكتاب، ليديسيون ديال هذا الكتاب ديالو، واللي هو اساسي. يعني ما يمكنش شي واحد يقول غادي يقرا غادي يخدم على الميمو ديال الماسيف ميمو ولا الديفلوبمون في الماسيف ميمو، يا بالنسبه للاساتذه، يا بالنسبه للطلبه، يا بالنسبه للزاندستريال، ولا بلا ما يرجع لهذا الكتاب هذا. في هذه البريزونطاسيون غادي نعتمد بزاف على على لي سلايد اللي دارهم هذا السيد هذا، اللي هو نيستان شيرشور في الاستاذ جامعي في لينشوبينغ يونيفرسيتي اللي كاينه في السويد. يعني اللي هو استاذ متخصص في الابحاث ديال الميمو، وعنده واحد البلوك ديالو اللي هو massivememo دوت نت. يعني تلقى فيه تلقاو ميم لي كود ديال الماتلاب، يعني تقريبا اكثر من ان بي دي اف اللي فيه اكثر من 500 باج، كل هاد لي كود في ماتلاب اللي بغى يزيد افونسي في هذا السوجي هذا. دونك بالنسبه لينا حنايا الميمو علاش؟ دونك شنو لوبجيكتيف ديال لي زوبيراتور؟ لوبجيكتيف ديال لي زوبيراتور هو التروبوت يطلع، التروبوت يكون طالع. خدينا مثلا واحد لا زون جيوغرافيك، تزيد من التروبوت ديال الناس اللي تما كاينه. دونك لا فورمول هي اما انك يمكن لك تزيد لي سيلول، وهذا شي حاجه اللي تعني دي زانفيستيسمون، تعني بزاف ديال الحوايج بالنسبه لي زوبيراتور، يعني تتليميتيهم ستان بارير. ولا مثلا انك تزيد لهم في الفريكونس. في هذه الحاله دونك لي فريكونس ديما تنقول بان لي سبيكتر واحد الغوسورس اللي هي غار، دونك لحقاش ما يمكنلكش تخدم شي فريكونس اللي ديجا معطيه لشي وحدين اخرين، ولا ديجا مافيكتيه لشي سيرفيس اخر. وكاين التروازيام كلي، هو انك مثلا السبيكتر افيسنسي هو انك ترفع من الكفاءه ديال لي فريكونس ديالك، ديال الكفاءه الطيفيه ديال لي سيلول ديال لي فريكونس اللي ديجا انت خدام فيهم. دونك شنو تعني السبيكتر افيسنسي؟ دونك تنعرفوا بانه كاينه لا فورمول ديال شانون باش نحسبوا لا كاباسيتي اللي هي سي ايكال بي لوغ دو ديال 1 بلس 1 سور ان. دونك سي هي لا كاباسيتي، بي هي الباندويد، بلس اس سور ان. اس هو النيفو السينيال على ريسيبسيون، ان هو النويز، هو البغوي. دونك شو تعني هاد الهضره؟ دونك كل ما كان النيفو السينيال، كل ما كان النيفو ديال السينيال كبير بزاف، كل ما كبرتي النيفو ديال السينيال، فاللوغ دو نورمالمون هاد لا فورمول كلها تتكبر نورمالمون، تيمكن لك على انك تكبر معها لا كاباسيتي. بار كونطخ الا كان عندك النيفو ديال النويز يعني طالع بزاف، فهاد اس سور ان تطون فير زيرو، دونك تقريبا تتمشي للزيرو. دونك اللوغ دو ان تتولي هي زيرو، دونك فهاد الكاباسيتي تتولي ديالك زيرو. دونك الا جينا نشوفوا هاد ليلوستراسيون اللي عندنا هنايا، سوبوزو انت عندك واحد لانطين ديالك هو كاين هنا، اي لوتيليزاتور عندك على واحد لا ديستونس. كاين نورمالمون لوتيليزاتور كاين فهاد لا ديستونس هادي، مثلا سوبوزو كاين هنا مثلا على 100 متر.
تلاحظ بانه فهاد ليتود اللي داروا، فهاد السبيكتر اللي داروا، كل ما بعدنا على لا ستاسيون ديال لونتين ديالك، تتلقى بان النيفو ديال لا بويسونس تيطيح، النيفو السينيال ديال لا بويسونس ديالك، النيفو دو بويسونس السينيال ديالك تيطيح. دونك هنا تتكون نورمالمون ما بين موان 40 حتى موان 35 دي بي. بار كونطخ كل ما قربنا تتلقى نورمالمون هنا في هذه البلاصه ديال الزرقاء تلقى فان النيفو السينيال طلع تقريبا تتوصل تولي كبر من موان 25 دي بي. هذا في حاله الا خدمنا ان سول اونتين. دونك سوبوزون في هذه الحاله هذه خدمنا 8 ديال لي زونتين، عندنا 8 ديال لي بين دونك تلاحظ اون فوا مثلا خدمنا 8 ديال لي زونتين، فهاد لوتيليزاتور اللي هو نورمالمون تيقرا السينيال ديالو من هاد لونتين هذا، تلاحظ بانه تاميليورا النيفو ديال لا بويسونس ديال السينيال تاميليورات. فولينا تنهضروا على شي حاجه اونتر موان 35 حتى موان 30. من قبل كنا تنهضروا على شي حاجه اللي هي اقل من موان 40. يعني اون فوا كبرنا لو نومبر ديال لي زونتين، يعني درنا مثلا هذا الميمو هذا، فها النيفو ديال فولا تيوصل لينا السينيال ديال هاد لونتين ولا تيوصل لينا مزيان حتى لهاد لوتيليزاتور. يعني هنا راه عندنا في لي ميم كونديسيون راديو، يعني كنا هنا في لا ميم ديستونس جيوغرافيك. هاد لوتيليزاتور ما تبدلش، اللي بدلنا سولمون هما لي زونتين. الا مشينا حتى رفعنا لي نومبر ديال لي زونتين من 8 حتى ل 64 في هاد الحاله هادي، تتلاحظ بانه السينيال ولا قوي اكثر واكثر بالنسبه لهاد لوتيليزاتور، يعني ولا تيقرا توصلوا السينيال ديال لونتين توصل ليه مزيان. يعني نورمالمون شي حاجه اللي اكثر من موان 20 وانت طالع. دونك ليدي ديالنا هي هادي، انه بان الا بغينا نطلعوا من النيفو ديال السينيال، ديال السينيال ديالنا من لا بويسونس ديال السينيال ديالنا، ف خصنا نكثروا لي زونتين. دونك في هذه الحاله غادي نكثروا لي زونتين. قداش غادي نوصلوا؟ يعني شحال الماكسيموم ديال لي زونتين اللي نقدروا نوصلوا ليه؟ هذا هو البحث ديال المارزيتا اللي هضرنا عليه قبيلات، بانه لونتين يعني يمكن لك تطلع لونتين على انفيني. لي نومبر يعني تيخص غير نورمالمون كوتي اندستريال لقاو كيفاش يتابليكا هادشي هذا. دونك وحط واحد لا ريغل هنا تيقول لك بان ام هو لي نومبر ديال زونتين ديال ستاسيون دو باز خص يكون كبر بليزيور فوا من الكا اللي هو لي زونتين ولا اللي هو ديال لي نومبر ديال لي زيتيليزاتور. دونك هذا هو البحث ديالو اللي داروا نورمالمون في 2010، خدا عليه البرايز ماركوني برايز مع بزاف ديال الجوائز على البحث ديالو. دونك هذاك الشيء سميناها ماسيف ميمو. دونك ماسيف ميمو انه هي نكبروا من هاد لو نومبر ديال لي زونتين. دونك غادي ندير واحد ديمونستراسيون ماتيماتيك باش نفهموا هاد الانتروداكسيون اللي درنا دابا. علاش؟ دونك عندنا سوبوزو عندنا دي زونتين هنا، واحد في ليميسيون وواحد في لا ريسيبسيون. دونك في لونتين هنا في ليميسيون غادي صيفط نورمالمون ان سينيال. هذا السينيال هذا بما انه عندنا هنا لي ملتي تراجي عندنا، دونك غادي تلقى نفس السينيال غادي يمشي غادي يصطدم مثلا هنا بدي زوبستاكل وغادي يوصل لهنا، ولا غادي يمشي ديريكت ولا غادي يصطدم دوطخ اوبستاكل. دونك باش نحلوا هذا المشكل هذا عندنا نورمالمون درنا سكون ابل لا ديفيرسيتي ديال لوطون، يعني التايم ديفيرسيتي. في هذه الحاله غادي تيكون عندك نفس الميساج تتصيفطو، ولكن تتصيفطو في غادي تيمسلوت ديفيرونت. دونك هذا الميساج غادي نصيفطو في تيمسلوت نيميرو تي 1، هذا الميساج غنصيفطو في تيمسلوت تي 2، هذا الميساج غادي نصيفطو في تيمسلوت تي 3. على ريسيبسيون تيكون هنا هاد لونتين تيكون عنده لا سوماسيون، عنده الكومول ديال هاد لي سينيو اللي جاوه ثلاثه لي سينيو اللي جاوه، لان كل عندهم تيمسلوت ديفيرون. دوزيام تيب ديال الديفيرسيتي هو ديال لا فريكونس، يعني غادي تكون عندنا هو نفس الميساج غادي يمشي، ولكن غادي كل واحد غادي نصيفطو في ان فريكونس ديفيرونت. دونك مثلا هنا غادي نصيفطو في لا فريكونس اف 2، هنا اللي غادي يمشي ديريكت غادي نصيفطو في لا فريكونس اف 1، وهنا غادي يوصل لفريكونس اف 3. دونك على ريسيبسيون هاد لونتين هذا اللي في ديال لا ريسيبسيون غادي يوصلوا ليه نورمالمون ديال ثلاثه ديال لي ميساج كلها في ان فريكونس ديفيرونت، ولكن هو يساجي ديال ميم ميساج. تروازيام تيب ديال ديفيرسيتي هو سبيس ديفيرسيتي. سبيس ديفيرسيتي تتقول لك اليو باش اننا نورمالمون في ليميسيون يكون عندك ان سول اونتين، في لا ريسيبسيون غادي يكون عندك ان سول اونتين وغادي يلفا ريسيفوار يعني بليزيور سينيو، غادي يوصلوا ليه بزاف ديال لي سينيو. علاش ما نديفيرسيفيوش هاد لي زونتين؟
وهذه اللي كانت خدامه، راه خدمنا فيها من دوجي تقريبا 1990 حنا خدامين بنفس السيستيم. يعني تيكون عندك هنا نفس السينيال تيمشي، ولكن في لا ريسيبسيون تندير دو زونتين، واحد لا ريسيبسيون اريكس، واحد تيكون اريكس ديف، تكون حتى في الاخر تسمى الاريكس والاريكس ديف، تسمى لا ديفيرسيتي سباسيال. دونك في هذه الحاله هذه جاو من بعد يعني تقريبا حتى مي بدينا تنهضروا على الميمو، يعني من ديفلوبا الميمو، ولينا تنقولوا بانه بليزيور سينيو اللي جايين من بليزيور بات، يعني من بليزيور تراجي، هذاك تيخلق لك المشكل ديال لانترفيرونس. بار كونطخ الا خدمنا الميمو فانك تستافد من هذاك لي سينيو اللي جايين عندك من بليزيور تراجي، اما انك تتسمى سباسيال ديفيرسيتي، يعني انك تكبر من لا بويسونس ديال السينيال ديالك تيولي تيوصل ان نيفو اللي هو مزيان، اما انك تتسمى سباسيال ملتيبليكسين، يعني تترفع من لا كاباسيتي ديال لي دوني اللي هو اللي ترسمي هنايا. دونك نشوفوا هذا ليكزومبل هذا. دونك سوبوزو انت عندك ان ميساج اللي هو ا بي سي دي او اف، دونك غادي تعطيه نورمالمون تدخلوا لا راديو ديالك في ليميسيون. دونك غادي تقسموا هنا على دو زونتين. دونك لونتين الاولى غادي نحط فيها لا بارتي الاولى من الميساج ا بي سي، لونتين الثاني غادي نصيفط فيه لا دوزيام بارتي اللي هو دي او اف، غادي نمشي في لونتين الثاني. دونك في لا ريسيبسيون، دونك عندنا لونتين الاول في لا ريسيبسيون غادي ياخذ الميساج الاول اللي هو ا بي سي، والثاني غادي ياخذ الميساج اللي هو الثاني اللي هو دي او اف، وغادي في لا ريسيبسيون غادي تعاود تشكل الميساج ديالك اللي صيفطتي في الاول. دونك كيفاش بوسيبل هذه القضيه هذه؟ نشوفوا نورمالمون نديروا ان تي بو واحد ديمونستراسيون ماتيماتيك. دونك سوبوزون عندك واحد لونتين، واحد لا راديو في ليميسيون فيه بليزيور اونتين، دونك من تي اكس 1 حتى لتي اكس تي. في هذه الحاله هذه تتعني بان راه عندك تي اونتين في لا ترانسميسيون في ليميسيون، وتتعني بانك تقد تصيفط تي سامبول اللي تصيفطهم في هاد تي اونتين، يعني تقبط الميساج ديالك تقد تقسمو حتى لتي فوا، يعني لو نومبر الميساج غادي تقسم على لي نومبر ديال لي زونتين اللي عندك هنا. هذا في ليميسيون. في لا ريسيبسيون دونك عندنا من ايكاليك ا حتى ايكاليك ار. دونك ار في هذه القضيه في هذه الحاله هذه هو لو نومبر ديال لي زونتين على ريسيبسيون، بمعنى بانه ار هي لي نومبر ديال لي سامبول اللي قد يقراهم هاد لونتين هذا. دونك غادي نديرو حنا دونك سو سون دي فيكتور. دونك غادي نكريو في الاول واحد لا فيكتور اللي هي الديمونسيون ديال هاد تي من اكس 1 حتى الاكس تي. دونك هاد اكس 1 اكس 2 حتى الاكس تي هما لي فيكتور ديالنا في ليميسيون. دونك عندنا عاوتاني في لوطخ كوتي عندنا من ايكاليك ا حتى ايكاليك دي هي واحد لا فيكتور اللي الديمونسيون ديالها ار، يعني لو نومبر ديال اللي هنايا ار. دونك هاد ايكاليك 1 ايكاليك 2 ايكاليك حتى الايكاليك تي هو لا ريسيبسيون ديال في الفيكتور. دونك لا فورمول نورمالمون اللي غادي نخدموها بالنسبه للميمو شانل تيقول لك بان هو هاد الاكس بار اللي هو هاد لا فيكتور نورمالمون ديال في ليميسيون مع الايكاليك بار اللي هو في لا ريسيبسيون، تتقول لك بانه ايكاليك بار اللي هو ار فوا 1 ايكال اش اكس بار تي فوا 1 بلس دبليو بار اللي هي البغوي اللي غادي تاليمينا. دونك هاد لي اش هادو هما لي سينيو ديالنا. دونك الماتريكس اش هو واحد الماتريكس اللي الديمونسيون ديالها ار فوا تي، دونك تمشي من اش ا 1 حتى الاش 1 تي، وعاوتاني من اش ا 1 اش 2 حتى الاش ار 1 تي. دونك نديرو ان اكزومبل. سوبوزو عندنا في هاد ليكزومبل هذا واحد لونتين، يعني نورمالمون في واحد الميمو ديال 2 فوا 2، يعني جوج ديال لي زونتين في ليميسيون جوج ديال لي زونتين في لا ريسيبسيون. دونك ترانسميت الفيكتور ديالنا في ليميسيون هو اكس 1 اكس 2، ولا في لا ريسيبسيون ديالنا في الفيكتور ديالنا في لا ريسيبسيون هي ايكاليك 1 ايكاليك 2. دونك في هذه الحاله هذه غادي نقولوا قلنا لا فورمول هي ايكاليك بار، يعني السينال اللي غادي يوصل لينا في لا ريسيبسيون هو اش اكس بار بلس دبليو بار. دونك ايكاليك 1 ايكاليك 2، عندنا الفيكتور ديالنا ايكاليك 1 ايكاليك 2 ايكالا هي اش 1 H12 H21 H22 multiplié par X1 X2 plus W1 W2. دونك الا خرجنا هنايا هاد لونتين هذا في ايكاليك 1 في لونتين 1 ايكاليك 1 شنو غادي يقرا؟ غادي يقرا السينيال اللي جايه
من لونتين الاول، يعني هذا غادي يقرا نورمالمون السينيال اللي غادي يجي من هنا، وغادي يقرا اوسي السينيال اللي جاي من لونتين الثاني. دونك لحقاش قلنا سيمولتيتراج غادي يقرا حتى هو نيس هنايا، بلس البغوي اللي هو دبل في 1. دونك بالنسبه لينا هنايا اكريك 2 اكريك 2 شنو غادي يدير؟ غادي يقرا هاد السينيال اللي جاي من الاول من اكس 1 هي اش دو 1 في اكس 1، وغادي نزيدو عليه السينيال اللي تقرا لنا هنايا اللي جاه من هاد لونتين هذا ديالو اللي هو اش دو 2 اكس 2 بلس البغوي. دونك دابا شنو تيبقى خاصنا؟ تيبقى خاصنا هو كيفاش في هاد لا ريسيبسيون في هاد لونتين اكريك 1 في لا ريسيبسيون، يعني نسوبريميو البغوي ونسوبريميو السينيال اللي جاينا من لونتين الثاني، ونخليو سولمون هاد السينيال اللي جانا من لونتين الاول اللي هو اكس 1. لا ميم شوز بالنسبه لاكريك 2، يعني خصنا اننا نسوبريميو السينيال اللي ديجا جاه من اكس 1 ونسوبريميو البروي ونخليو سولمون السينيال اللي جاه من الاكس 2. بالنسبه لكيفاش غادي نديروا لهذا الشيء هذا غادي نشوفوه ان شاء الله في الفيديو الثاني باش نكملوا الديمونستراسيون ماتيماتيك ديالنا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.